الكسر غترفع المقام او كاري. هنا ديريفي البسط هو الاول وتضرب في المقام اللي هو اكس عاوتاني موان العكس ديريفي تخلي اكس موان ان بلس ان دو اكس مديريفيهاش وديريفي المقام اكس اللي هو واحد ايتيكال هنا اكس او كاري. هنا اكس بريم هي واحد ديريفي موان زان هي زيرو ديريفي ان دو اكس هي ان سور اكس هادشي كامل غنضربو في اكس موان اكس موان زان بلس ان دو اكس ديريفي اكس هو واحد دان فوا واحد est égal. Donc ici on a x au carré. Là on a 1 plus نشر donc il y a x 1 fois x il y a x plus 1 fois donc x elle est x. Il a cherché 1 fois x elle est x fois x 1 sur x fois x attaque x elle est x. Moins on a cherché là moins x déjà plus 1 moins ln de x. Donc x غتختزل مع x finalement غتبقى لي هنا 1 plus 1 moins ln de x sur x au carré. On a 2 moins ln de x sur x au carré. D'où le résultat. On a le natija اللي خاصنا. D'où le résultat. Très bien. إذا ندوزو دابا للسؤال الآخر. السؤال الأخير. On déduire que CF admet un point d'inflexion, donc on déterminera les coordonnées. On déterminera les coordonnées. Alors la question B, on a, donc il a بغينا نشوفو le point d'inflexion, خاصنا نشوفو في كتانولا f seconde وفي شنو هو le signe ديال f seconde. On a f seconde de x est égal 0 équivalente. نشوفو la solution. دائما نشوفو فين كتنعدم f seconde. إلا بغينا نعرفو le point d'inflexion. 2 moins ln de x sur x est égal à 0 au carré. وهنا حيت كنديرو الباس كتساوي 0 يعني المقام ميمكنش يساوي 0 كنديرو فقط الباس يساوي 0 وهنا كنحلو ليكواسيون عادي تماما. اذا ان دو اكس نرجعو لجهه اخرى ماشي مشكل نحيدو اكس كنديرو ليكسبو الجهه الاخرى ليكسبو ديال 2 اذا اكس هي ليكسبو ديال 2 اي دابا عاوتاني نرجعو نخدمو ان ايكواسيون اي اون ا نشوفو باردون لو سين ديال اف سكوند اي اون ا x au carré positif strict quel que soit x appartenant 0 plus infini. Donc f seconde de x il a quinte positif équivalente 2 moins ln de x sur x au carré positif équivalente. هنا البسط كبر ستريكت من 0 équivalente حيت باغي نعرفو لو سين. المهم ندرسو لو سين الاشاره ديال البسط كل واحد كيفاش غادي يدير يدرسها ولكن انا كنفضل الطريقه هذه تتحل المعادله ونرجع عاوتاني كنخدم هذه بحال هكا. اذا x سيبيريور نحيد الان ديال ليكسبو ديال 2 انفيريور باردون ليكسبو ديال 2. اذا غندير واحد طابلو دو سين ضروري ندير طابلو دو سين. هنا x هنا ندير 0 la fonction n'est pas définie في 0 هنا f seconde de x وهنا فين كتنعدم في ليكسبو ديال 2 هنا بليس انفيني هنا 0 من ليكسبو ديال 2 الفوق لتحت ملي كيكون اكس صغار من هاد لا فالور كيكون اف سكوند بوزيتيف يعني ديال بليس هنا ملي كيكون كبر كندير هنا موان. مزيان حنا صراحه باش ما نتلفش حتى الا اختي ولا هادي لقينا لا سوليسيون كتجي دير لا سوليسيون هنا وكتعوض اف سكوند بواحد لا فالور مثلا هنا كبر من او كاري مثلا نعوض ب 20 مثلا ولا ب 10 ب 20 مثلا وشوف ب 10 مثلا غير ب 10 وشوف الا عطاك هنا نيجاتيف غدير هنا موان وهنا بلس الا عطاك غدير العكس ولكن انا كنفضل ولكن باش الريداكسيون باش يكون الجواب ديالك مقبول خصك دير الريداكسيون هادي. دونك لاحظوا هنا اف سكوند كتانولا هنا وهنا شونج دو سين غنقول اي كوم ضروري هاد لا جوستيفيكاسيون شحال من تلميذ تينسى هادي في الامتحان تنلاحظوها في التصحيح تيدير كيشوف فقط فين كتنعدم اف سكوند كيشوف اف سكوند فين كتنعدم فقط ما كيشوفش لو سين ديال اف سكوند ما كيديرش هاد الطابلو هذا وبالتالي لا ريبونس فوس خاصنا نشوفو فين كينعدم خاصنا نكونو شونج دو سين غنقولو اي كوم اف سكوند سانول il change de signe. ضروري هاد change de signe. s'annule et change de signe en x0 en هاد l'expo de e carré. Alors, هاد le point par exemple A
d'abscisse هنا حيت ما سموناش حتى في A ندير l'abscisse هو E au carré وهنا ندير F ديال E au carré كيكون هذا point d'inflexion est un point d'inflexion de C, de la courbe C. Est un point d'inflexion de la courbe C. La question, donc, maintenant la question numéro 5. La question numéro 5, là, montrer que f, quel que soit x appartenant à l'intervalle, donc montrons que, quel que soit x appartenant à l'intervalle, là, on a f de x, montrons que, quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus infini, f de x moins x est égal à 1 demi facteur ln de x moins 1 au carré. هنا عندك لو شوا سوا تنشر سوا ننطلق من الطرف هذا سوا ننطلق من الطرف الثاني. قلنا حنا هنا باغ اكزومبل ننطلقوا من الطرف هذا نحسبوا اف دي اكس موان 2 ممكن ننطلق منهم بجوج ننطلق من هذا تتنشروا هنا اف دي اكس موان اكس حيت فيت لينا حسبناها ممكن نديروها كاع ديريكت هي 1 sur 2 moins ln de x plus 1 sur 2 ln de x au carré. بغينا نكملوا على هذه ايدونتيتي روماركابل مزيان بغينا نعملوا زعما نكملوا على ايدونتيتي روماركابل مزيان بغينا نشروا هذه نوصلوها هي هذه حتى هي مزيان. هنا بانت لي الفكره سهله نعملوا ب 1 دومي الا عملنا ب 1 دومي هنا يبقى لنا واحد هنا عملتي ب 1 دومي غضرب حيت عملتي ب 2 هنا ما كايناش 2 غضرب في 2 غدير ناقص 2 ln دو x حيت ما كايناش 1 دومي هنا كاينه 1 دومي غتبقى لك ln دو x تو او كاري وهذه كنظن باينه هذه هي ln دو x moins 1 لو تو او كاري. إذا هذه ايدونتيتي روماركابل دو لو ريزولتا احنا جاوبنا. إذا احنا جاوبنا. ننتقلوا للسؤال اللي من بعد. Et déduire la position relative de CF et delta. إذا غادي نقول في la position relative de CF et delta delta عطاوني هي هاد l'équation هادي de droite y égale x غادي نقول on a في la position relative واخا نقول la position relative دابا la position relative on a quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus infini f de x moins y كنشوفوا لو سين ديالها هي f de x moins x وعطاو لينا هما حسبوها عطاوها لينا هي 1 sur 2 ln de x moins 1 le tout au carré. إذا كيفاش دايره هادي بوزيتيف مازال خاصنا نشوفوا غير فوقاش كتانولا دونك هادي حنا عرفنا انها بوزيتيف خاصنا نشوفوا غير فوقاش كتانولا دونك f de donc f هاد f de x moins x égale 0 équivalente نشوفوا فوقاش هادي كتساوي 0 équivalente 1 sur 2 ln de x moins 1 au carré égale 0 خاصنا ضروري نشوفوا فوقاش كتساوي 0 هادي بوزيتيف خاصنا ضروري نشوفوا فوقاش كتساوي 0. إذا هنا غادي يعطينا ln de x moins 1 égale 0 نحيدو العلم نحيدو الأس لأن هذا ميمكنش يساوي 0 والأسيتنا كنحيدو. إذا ln de x est égal à 1 وإلا بغينا x نديرو x est égal à l'expo de 1 هي l'expo. شنو غادي نقول هنا دونك غادي ندير نلخص داكشي في الطابلو نكتب هنا x هنا نكتب 0 هنا نكتب f de x moins y هنا نكتب لا بوزيسيون ريلاتيف ممكن نلخصها في الطابلو e plus infini هنا نكتب لا بوزيسيون ريلاتيف position relative de CF et delta de C et delta. دونك هنا كاين بوين هنا 0 هنا كيبقى بوزيتيف حيت قلناها فوق قلنا دائما هذا دو اكس موان y لقيناها دائما بوزيتيف حيت ليدونتيتي روماركابل هادشي او كاري دائما يكون بوزيتيف خاصنا نعرفو غير فين كاين عدم داكشي علاش رجعت حليت ليكواسيون. اذا خصني ندير اف دو اكس موان y ايكال 0 نشوف فين كيتانولا دونك فقط كنحل المعادله لقينا لا سوليسيون هي هادي يعني درت لك لا سوليسيون في الطابلو درت هنا بليس هنا شنو غندير واحد المثلث غادي ندير هاد البوين هذا اللي هو باغ اكزومبل اي اللي هو مثلا E F de E est un point d'intersection. Point d'intersection. نكتبها عليه وهنا C
ملي كيكون بليس كيكون سي هو اللي الفوق. لا بوزيسيون ريلاتيف اون جينيرال كنقصدو بها هي واش لا كوب فوق لاكس داك لا دروات ولا لتحت. الا كانت اف دو اكس موان ايكغيك لقينا لو سين ديالها بوزيتيف كتكون سي هي اللي الفوق، لا كوب هي اللي الفوق. يعني ملي غتجي ترسمهم غترسم لا كوب الفوق ولا دروات تكون لتحت. الا كانت اف دو اكس موان ايكغيك نيجاتيف غتكون العكس، غيكون سي اف هي اللي لتحت. اذا سي اف هنا نكتبو au-dessus de دلتا، حتى هنا غتبقى سي au-dessus de delta. إذا هذه لا بوزيسيون ريلاتيف ممكن نلخصها في هاد الطابلو هذا، وممكن نكتبوها جملة. La dernière question, إذا la construction ديال la courbe B, la construction ديال la courbe عليها un point. Donc la construction ديال la courbe شنو خاصنا نحترمو، شنو خاصنا نديرو، شنو خاصنا نردو البال. خاصنا نردو البال أول حاجة لونيتي كيكون عطالك الفوق، ها هو عطاهالنا هنا لونيتي هي 1 سنتيم. خاصنا نديرو أول حاجة هو الطابلو دو فارياسيون، خاصنا نجيبوه قبلتنا هنا، خاصنا نخدمو عليه ونرسمو المعلم نحترمو فيه هاد ليشال ديال 1 سنتيم. ها هو الوغ شنو أول حاجة رسم لي بوان كريتيك لي كاينين في الطابلو. هنا 1 سنتيم، إذا ضروري نحترمو هاد ليشال لي عطاونا هنا. هنا اي هنا جي. الوغ لو روبير سميوه او اي جي، نسمي لو روبير كيما عطاو علينا، ونبداو نرسمو لي بوان كريتيك. لي بوان كريتيك دونك خاصني نتبع طابلو فارياسيون. عندي بزاف ديال لي طابلو صراحة هنا، من بينهم بوزيسيون ريلاتيف، من بينهم كونكافيتي الكونكافيتي وكونفكسيتي حتى هي ناخدها بعين الاعتبار، ولكن نبدا من الطابلو هو الأهم حاجة. نرسم هادو بوان كريتيك 1 3 sur 2. نرسم كاع لي بوان صراحة اللي عندي هنا بوان كريتيك. إذا 1 3 sur 2 1 3 sur 2. إذا هذه هي 1 3 sur 2 كاينة هنا. إذا هو هاد النقطة هادي 1 3 sur 2، هذه النقطة اللي رسمتها. هنا في الطابلو لاحظوا عندنا اف بريم كتنعدم في هاد 1 3 sur 2، في هاد 1 كتنعدم اف بريم، لاحظوا لو سين هنا كتنعدم. إذا خاصنا نرسمو واحد اسامبتوط باردون، واحد لا طونجونت اللي هي اوريزونتال. هذا لا طونجونت اللي هي اوريزونتال. فاش تكون عندنا اف تتنعدم كنرسمو اون طونجونت اللي هي اوريزونتال. المعلومة الثانية اللي خصنا ناخدو نرسمو الدلتا لا دروات. الدلتا عندي ليكواسيون ديالها هي هادي y ايكال اكس، وهادي هي السهلة. إذا كدوز من واحد كدوز من جوج. إذا لا دروات دايرة بحال هكا. هذه هي لا دروات دلتا. من بعد شنو غنديرو؟ نرسمو ديك البوان دانترسيكسيون مع لا دروات هي او، نعوضو اف دو او نحسبوها هنا. الان ديال او هي واحد على جوج ناقص واحد. انا ديال او هي واحد، هنا واحد على جوج زائد واحد على جوج هي واحد، ناقص واحد هي زيرو. إذا هادشي كامل كيساوي زيرو كيبقى او. يعني الان ليماج دو او هي او، يعني ليماج ديال او تقريبا جوج كدا وسبعين. إذا غتكون هنا او، هادي هي او. ندير بحال هكا في الامتحان جوج تقريبا كدا وسبعين، منضيعش الوقت بزاف. هنا نفس الشيء تقريبا هنا. إذا هادي هي او، كندير بحال هكا وكندير زعما هادي هي او. دونك هنا لو بوان سافا اتر هنا كيتقاطع، دونك هنا يكون كيتقاطع مع لا دروات، يعني هاد لو او نفس العدد. إذا غيكون هنا. ودابا نبدا نرسم لا كوب. بالنسبة لا كونكافيتي ولا كونفكسيتي لقينا او كاري. او كاري كنظن ما قالش ليك نحترمها، ولكن الا بغينا نحترموها راه خصنا نزيدو هنا. هنا كاين واحد بوين دانفليكسيون في او كاري. دونك او كاري جوج فاصلة، خصني نستعمل هنا لا كالكولاتريس. جوج فاصلة ها هي او كاري. إذا
إذا أو كاري هي هادي، باردون هي هادي 7.28. جات نقطة بعيدة شي شوية، ما نقدرش نوصلو ليها. إذا ماشي مشكل إلا محترمتهاش، إلا عطاوني شي نقطة بعيدة ماشي مشكل إلا محترمتهاش. إذا دابا هنا نبداو نرسمو لاكوب ديالنا. قلنا غنتبعو على الطابلو دو فارياسيون، غنتبعو عليه مزيان باش نرسمو لاكوب، نتبعو على طابلو دو فارياسيون. هنا غنبداو من القرعة من اليمين، هنا زيرو، غنمشيو هنا لزيرو، هذا لاكس دي زابسيس هو هذا، مشينا زيرو وغادي نجي لهنا بلوس انفيني. إذا نمشي زيرو، وهذا هو المحور الألاتيف، هذا هو اللي كيكون محور الألاتيف، فوالا. ولاكوب على واحد الفكرة، لاكوب خصك تجي بحال هكا، خصك تجي بحال الطابلو. إذا هنا غنمشي حتى لزيرو، تنقرب لزيرو، نطلع بلوس انفيني، نطلع الفوق ونبدا لاكوب هابطة حتى لهاد لو بوان، هذا لي والو. هنا نبدا لاكوب ديكرواسون بحال هكا، نهبطها شحال هكا، نحاول نجيبها هنا، نجيبها شي شوية هنا، لأن باش تكون هادي الطونجونت بحال هكا. إذا نجيب لاكوب نديرها بحال هكا، لاكوب غنجيبها بحال هكا، عاوتاني ندوزها واحد شوية، نزيد نخرجها بحالها، نخرجها منها خا بيان، وغندوزها بحال هكا بحال هكا. هنا غادي تزاد لاكوب. حنا هاد البوان هذا ملي غادي نبغي نرسمو ما غناخدوش بعين الاعتبار، ولكن اللي كنعرف هو ان كتقلب كونفيكسيتي. الا رجعتو للطابلو دو فاش شفنا اف بريم، فاش شفنا اف سكوند، فاش درنا كونكافيتي، هنا بلوس هنا كتولي موان. يعني هنا كيشوف الفوق، غتجي تقرب من ديك النقطة، من ديك العدد غيبقى غادي تيقرب من ديك النقطة وغيتقلب، غيولي برونش بارابوليك فيغ هذا دغوات. هادي هي برونش بارابوليك، هي هادي يولي برونش بارابوليك فيغ هاد لادروت، يعني يولي داير بحال هكا، هي لا برونش بارابوليك دايره بحال هكا. اذا غيولي داير بحال هكا. نرسمو نشيلو هادي هي السي. اذا نكون رسمنا لاكوب. ميرسي دو فوتر اتونسيون. وعندي واحد الملاحظه لكم، اذا بغيتوني نستمر معكم في هادشي هذا، بغيتكم تنشروا هاد لي فيديو ديالي بشكل كبير، باش حتى انا نتشجع ونعرف راسي فريمون هادو الطرافاي اللي كندير راه بزاف الناس كيعجبهم وبزاف الناس محتاجين ليه. اذا ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله.